وشيخ الإسلام ابن تيمية والشاطبي وغيرهم كثير. وهكذا من البدع المنكرة الاحتفال بما يسمى بليلة الإسراء والمعراج في هذا الشهر، فلم يثبت في تعيين هذه الليلة نص معتبر، ولو عينت وصح ذلك فالاحتفال به أو تخصيصها بقربة عمل لا أصل له في الشريعة، كما أوضح ذلك غير واحد من أهل العلم. فتقربوا بما ثبت بالدليل عن المعصوم صلى الله عليه وسلم، وتجنبوا المحدثات، فالعمل بسنته صلى الله عليه وسلم هو سبيل الفلاح والسعادة في الدارين. ثم إن من أفضل الأعمال وأزكاها عند مليكنا جل وعلا